أماه اعذريني. هل تقبلين العذر أماه فتعذريني؟ فتأتي بطائرة تحلقي وتحطي وتضميني. أنزل منحنيا أقبل قدميك راضيا، حتى ولو ديس على جبيني. وقلبي موقن بحلمك وسعة صدرك الذي شربت منه صغيرا وأرويتيني. أماه أصرخ باكيا أم أفرح للقياك دليني. تفرقت السبل ولم يبق إلا السبيل الذي علمتيني. مدرسة أنت وجامعة، منك تخرجت وأخذت تكويني. نلت شهادة عليا احتار لها من درسوا في الصين. تعديت 40 لكنني طفل أمامك محتاج لك فداعبيني. لا ترحلي عني، لا تذهبي، أرجوك انتظريني. في سجن أنا مقيد طليق متناقض، أعيش مع الحنين، مع الماضي والحاضر، أقلب صفحات حقوق الإنسان مع قسنطيني. أجبرت على الرحيل فهجرت، واخترت أن أهجر بديني. فالهجرة ليست بدعة ولا خيانة، بل هي سنة صدقيني. فعلها المصطفى من قبل أيام قريش، وأفعلها أنا اليوم في عهد زرهوني. عهد تصدير البترول واستيراد البطاطا والموز والتين. علمت منك ومن الأقارب أنك في كل وقت تذكريني، لكنني أخشى لحظة غضب قد تكون سببا في هلاكي. أماه فسامحيني. سنوات عجاف مرت، يبست فيها السنابل وجفت الينابيع حتى من الطين. شيدت فيها السجون بدل المصانع والجامعات، وكأننا في حرب مفتوحة مع بني صهيون. لا شك أن الأزمة تعلم فيها الجاهل وبلغ فيها المراهق، وها هي انتقلت مراجلها إلى لبنان والعراق وفلسطين. ظلم ذوي القربى أشد مضاضة كما يقال، فمن ظلمهم الله سيحميني. رباه ها أنا ذا أتوجه متذللا إليك، فقد قلت يا من يجيب المضطر إذا دعاني. أطل عمر والدتي ولا تحرمني
ولا تحرمني رؤياها. أطل عمر والدتي ولا تحرمني رؤياها، وبلد الجزائر وبهما أشفيني. لوعة الأب لم تنس بعد، فلا أحب أن يحدث لي مكروها جديدا يعذبني. أكفني شر الغربة وباعد بيني وبين الأشرار، ولا تخيبني. أماه ما لي أراك حزينة وعيناك تدمع، اسمعيني. امسحي عنك طقوس الحزن، متأكد أنك إن فعلت ستساعديني. أماه أكرر طلبي إليك ثانيا وثالثا وألفا، وحيثما سارت الأعداد فارحميني. أنا قطعة لحم منك، لك مني هذه الكلمات ذكر حي لحي، حق لك عني فاعذريني.